وإذا مرضت فهو يشفيني وإذا مرضت فهو يشفيني وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا هذا سيطير هذا من هذا الجنب داخله من الخوف القاري يصير شيء هذا الطفل حتى لا يخاف وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسار. هسه شوف جن يضربني عفا شوف يضربني لو ما يضربني. شوف حبيبي تعال جنبي وإذا مرضت فهو يشفيني وإذا مرضت فهو يشفيني. اضربني في خوشة في خوشة. شوف هذا الجن يضربني هسه يطيب ابني شو اسمه استاذ؟ عباس. هذا مو عباس هذا الجن هسه عباس يطيب ان شاء الله اخرج ايها الجن وإذا مرضت فهو يشفيني. يهودي اصلي قائد مساعد ما حد يدلي. مو مشكلة بس الزمن. شوف هذا الجن شوف ضربني لحد افرح هيك هذا الجن ما وإذا مرضت فهو يشفيني وإذا مرضت فهو يشفيني وننزل من القرآن ما هو شفاء للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. هسه شوف هذا الجن شوف هسه يطلب بيان يهودي إذا تستسلم قل لا إله إلا الله. لا استسلم على دين الإسلام. شوف ما يستسلم بيان يهودي احترامي للإسرائيليين واليهوديين. الجن يعني نحب كل الناس يهودي مسلم مسيحي هدفنا خدمة البشرية. بس اخرج يا عدو الله اخرج يا أيها الجن. استسلم. شو اسمك؟ شعلية. هسه اضربك والله. اخرج استسلم لو تخرج لو اضربك. شو اسمه استاذ عباس؟ اذا ما تخرج من جسد عباس ابني حبيبي باي مكان جايني؟ راشدي بغداد. راشدي بغداد هاي بغداد ايه. يعني ما اخاف منك بس ما تضربني. يلا استسلم على دين الاسلام. يلا انت رجل ومرأة. رجل ما استسلم كم شهر يجي استاذ؟ صار له اسبوع هيك وقاعد صار يقول 5 اشهر يعني يقول 5 اشهر. هسه وعد ابنك يطيب شو اسمه ابنك؟ عباس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. عباس يا جن والله هذا مو عباس هذا الجن. هسه طلع هذا الجن يهودي. شوف هذا الجن شوف شو يسوي. هسه ابننا يطيب باذن الله. وننزل من القرآن ما هو شفاء. وحاجه يجوز تتحققوا. هذا الجن هذا وإذا مريض عباس هذا الجن عباس. شنو اسمه؟ ودوا هنا هسه يطيب. هسه عباس يطيب وخلاص. اللي صور هسه شوف هسه اذا الجن باقي يتحرك باذن الله. هسه ابننا هذا مو عباس كان جن بداخله عفريت. شوف هسه تشوفون ابننا اذا عباس جن باقي بجسمه يتحرك اذا ما باقي ما يتحرك. ربيش ابننا الغالي العباس الولد البغدادي. شوف الجن النبي صلى الله عليه وسلم يقول ان الشيطان الانساني عدو مبين. تحرك اذا جن باذن الله تعالى. واذا مرضت فهو يشفيني واذا مرضت فهو الله اكبر. طابر جماعه خلينا نصلي على النبي. اللهم صل على حبيبي. هذا ايش قد حلوه عباس. اقعد ايش اسمك؟ ارفع صوتك. شو اسمك انت؟ عباس ارفع عيونك. يعني انهض امشي امشي ايش بيك؟ يلا امشي. شوف عباس ليش هسه ضربت الشيخ؟ انت ما ادري قبل شوي ليش ضربت الشيخ؟ ايه شوف يقول مو هاني. شوف هذا ليش ضربت الشيخ قبل شوي؟ هسه قبل شوي انت ضربت الشيخ مو انت؟ شوف يعني هسه انت زين؟ هسه يبوسني. وانت منو؟ عباس يعني قبل شوي ما ضربت الشيخ؟ ابد؟ انا ضرب الشيخ استغفر الله. هسه معود فيك. مبروك لك. هسه اذا جن باقي يتحرك دقيقه ما مستوعب. اذا جن باقي يتحرك رحمن والديك شيخ. انا ايش دعوه شو اسمه؟ شوفوش هذا عباس. صلوا على النبي. عباس يقول ما ضربت الشيخ. هذا شاي يضربني سهل ولا عباس ما مستوعب جهنم خلك اشوف. عباس اذا تسوي شيء هذا هسه اذا عباس شوف اذا الجن بداخله يتحرك اذا مو بداخله ما يتحرك. عباس هذا جن ضربني كثير. شوف ضربني هوايه بس مو كان عباس. عباس شوف هسه بس هذا الطفل لا يمشي اختي. شوف عباس هسه لازم اذا ورق يعني قرآن لازم يضربني. ودي برا اختي ودي برا يقدر يزبها. بالغيه. واذا مرضت فهو يشفيني واذا مرضت فهو يشفيني. ليش ما تضربني بوسني؟ جماعه خلينا نصلي على النبي. اللهم صل على محمد وعلى محمد. تقدر العالم تقدر العالم تقدر العالم. وصلى الله على سيدنا وعلى حبيبنا محمد.
يلا جماعه كل خير. يلا عباس عباس احكي له دقيقه. عباس باي مكان جاي؟ عباس باي مكان جاي؟ بغداد. ابو سواس كلها بغداد. الشيعة والسنة ابو سواس كلكم. خلاص وصلى الله على سيدنا محمد توكلتوا. وهذا هو معجزة القرآن. عباس قل لا اله الا الله محمد رسول الله. عباس صبت منو بين بابا عباس؟ بوس بابا الغالية. وصلى الله على سيدنا وعلى حبيبنا محمد. اريد في كل العالم يفتحوا المستشفيات حتى ننقذ الالاف مثل عباس. يوم يقتل انفسهم الجن يقتلهم ما يعرفون بنفسهم هم الجن. هم ما يعرفون هو الجن. عباس كان جن بداخله مو عباس ولد طيب عاقل شريف ابن شريف، ولكن الجن شو سوى بالعباس؟ يوميا مئات الناس يموتون بهذا الموضوع ما يعرفون الطب، ما يعرف الجن بالفحوصات ما يطلع. والله يا اغنياء يا اهل الملوك ساعدوني حتى افتح مستشفيات. انا اخذوني يم الشيوخ كسروا لي اصابع هذني هسه سووا حتى حجام بظهري. تعال شوفها وحتى حجامه براسي سووا. لا حول ولا حتى بالعوده ضربون على ظهري كسروا. اي صحيح. انت ابوه؟ مبروك لكم. وصلى الله على سيدنا محمد. افتحوا مستشفيات حتى نخدم الناس بدون مقابل في سبيل الله. وصلى الله على سيدنا وعلى حبيبنا محمد. جماعه خلينا نصلي على النبي. اللهم صل على محمد وال محمد. سوي شي عباس حبيبي عباس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.